بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نبدأ في ال tapis تاع الأولاد، راه موجود بنات وأولاد. خوتنا اليوم الجمعة، جمعة مباركة. خوتنا اليوم كنا مغالقين مبلعين، غدوة بإذن الرحمن السبت. مرحبا بكم كامل خوتنا من Alger، من تيبازا، من زيرالدا، خوتنا في البليده مرحبا بكم ثاني. خوتنا بليده ولادي عيش، ارواحوا كامل خوتنا مرحبا بكم. règle ال chambre تاع الاولاد ودخلت البيجاما خوتنا، ريقلوا رجالكم، الرجال مخصوصين بيجاما. لا حسين مريقله والله غير انا ديت وحده باذن الرحمن غير هايلة، ترقد ما شاء الله، تنوض مريقل مع الصباح باذن الرحمن، تنوض مريقل. هاك هاي 200 mille. هاي خوتنا 200 200. هذه كارس، هذه كارس. هاي خوتنا الزا وانا، وكاين تاع كاتي هذيك، هاهي هذيك كاتي، وكاين تاع سوندريلا والجماعة تاعها. ها هما هنايا مريقلين خلاص، c'est bon صح. دخلنا ال tapis rond اللي دا tapis couloir، اللي دا اللي دا tapis couloir تاعنا تاع ال caniche، او كاين هذا 110,000 فقط، 110 mille وريقل. يا ودي هذا تاع فس عليه ما شاء الله، تدفى باذن الله، تدفى وناعم ناعم، سلعه مريقله. اللي يقول ايه اللي جبناهم في اسمه مريقله. جبنا 102 ثاني 110 برك خوتنا، 110 110 mille. couloir راه موجود، ارواحوا خوتنا. ادي ال rond مع واسمو واش كاين couleur تاع خوتي تاع Alger، ارواحوا خوتنا تاع البليده مرحبا بكم. هذه يجي في ال couloir ما شاء الله. ها واش كاين les couleurs في هذا؟ يجي في ال couloir ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، مريقل باذن الرحمن. صح زيد des cendriers دخلوا des cendriers ثاني. ها وحده كبيرة، وحده زوج صغار ووحده كبيرة. قداه ندير لهم حسين؟ دير لهم سومه مريقله 180 ريقل 3 pièces 180 180 3 pièces. وغير الشابين، غير الشابين مريقله، فيها الكحله، فيها كاع les couleurs باذن الرحمن ملاح. زيد وري لهم، زيد وري لهم. هاي الباج، حبوا الباج هنا خوتنا تاع Alger وبليدي، الباج يحبوه. هام خوتنا 3 pièces 180,000. مازالت ال marron موشتي، marron موشتي مازالت. هاي خلاص صح ريقل. هذه تاع 200,000 موجودة خوتنا. غدوه باذن الرحمن نجيب لكم الرخيصة تاع 180,000. هذه تاع 200، هذه شابه مريقله في ال première 200 mille. وغدوه باذن الرحمن نجيب لكم تاع 170، تاع 180,000 180. صح. هذه trois sur deux فيها ثاني، كاين تاع 500,000 ثاني، وتاع 260 كاين ثاني تاع 260. غدوه باذن الرحمن تصيبوهم. rideau تاع 50 راه متوفر. ها وريقل الاول ريقليه زيد. الكوفرطه تاع ندير لها فيديو وحدها ولا ندير لها دوكا direct معاهم. كوفرطه تاع 80 موجودة، كوفرطه تاع 80 موجودة بقوة. اللي يجي غدوه باذن الرحمن. الشوره هذه عجبتكم؟ ايه الشوره هذه عجبتكم، دوك نجيب لكم منها 190,000. مطرح والجنب في ال brocart، وال rideau تاعها موجود كذلك. زيد واش عندنا ثاني؟ كوفرطه تاع 80 كاينه منها. اللي يجي غدوه باذن الرحمن يصيب منها. اقلب اقلب روح، اقلب هكذا. 80,000 كاينه كاع les couleurs اللي وريناهم الخطرة اللي فاتت كاينين. 80,000 برك. ال housse تاع 140 كاين ثاني. شو هذه شابه تاع الحجرة، les couleurs كاع شابين، كاع مريقلين، كاع les couleurs كاع مريقلين. هاي البيضة ثاني، البيضة يحبوها حسين، تروح البيضة تروح. هاي خلاص. السربيته تاع الميزان كاين ثاني. هذه واسمها drap tapis de bain موجود ثاني، موجود عندك. كاين tapis de bain، كاين tapis de bain كاين. السلعة تاع الميزان موجوده، هذه فيها défaut، نحيها حسين. شوف. فيها ايه défaut. نديرو على جهه. ايه نحيها، زيد. كبيرة صغيرة المايه. ها هي مريقل. خلينا ناخذ الباله. وتشوف تاع 120 محفره، هذه تقول face مريقله ثاني كاين، ها بالا مريقله شابه وخشينه ومحفره خوتنا، محفره محفره. نشوف لك الباش تاعها. وتشوف الباش تاعها، هذه تاع 120 خوتنا باش ما تغلطوش. ها هذه محفره وتاع 90، هذه تاع 90000 ماشي 80000، غلط. الاخرى اللي شحال درنا؟ 90 الاخرى. 90000، 90000 هذه. الاخرى 90. هذه 90، غلط قلت لكم 80 خوتنا، هذه 90000 اللي ورينا الاولى، هذه 120، هذه 120 محفره تاع 150 ال face اللي عنده البرد. تاع البيسيكلات دخلت. بيسكلات دخلت ثانية عندك، وين صدتها؟ بالا صبناها في الدار. ايه ها. تاع 150. هذه 150، هذه ال face، ال face موجودة 50000، 150000. المهم دفي روحك وريقل روحك. تاع البيسيكلات. تاع البيسكلات ثاني. ما كاش بزاف. ما كاش بزاف، ما كان لا توريها، ما كاش ما توريها، هاي خلاص. بالا. بالا كاين، هاي خلاص. ال à carreaux عندك؟ à carreaux كاينه. كاين ال à carreaux ب 100000، ماكش حل منها برك. لا محلوله، رسمي نوريوها كاينه. هذه المرة قالت لي ثلاثة ثلاثة، خليها للخميس. ميس. ايه ثلاثة حمر، ثلاثة هو اسمه كاع ثلاثة ثلاثة تاع بيسكلات و فيها les motifs ماشي البيسكلات. ايه فيها les motifs، هما يحبوا البيسكلات. هذه فين شابه. هاي البيسكلات بس مليحة. المهم 150 كي البيسكلات كي الموردة. 150 برك. drap تاع une place كاين 90000، drap housse ومخدة و drap 90000 برك. 3 pièces. ايه 3 pièces. les couleurs. les couleurs راهم مريقلين، فيه drap housse، فيه المخدة، فيه كل شيء. قلنا 90000 هكذا. زيد drap housse كرسي بلا جلال 140000 موجود ثاني. ها ولك حل دخل فيه لك حل، قولنا trois couleurs، normalement trois couleurs. قلنا ال noir وال marron. وال marron trois couleurs. هذا تاع 250 موجود ثاني بالجلال 250 كاين. ها ستة. هذا واش عندنا حسين؟ ايه. المهم هذا واش كاين خوتنا، بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمنوا، بارطاجينا غير هذا الفيديو، الله يرحم لكم في الوالده، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.